بس لو سمحتي بدي اخذ هوية ابني. اسمك الثلاثي لو سمحتي؟ ميسا موسى. معز بدك تمضي لي هون؟ تفضلي. تفضلي. بس لو سمحتي بدي اخذ هوية ابني. هوية بيو لو سمحتي؟ بيي معه باسبور مش هوية لأنه مش لبناني. مدام ابنك ما بيطلع له هوية، ابنك مش مواطن، ابنك مقيم.